يا سلام، واحنا قاعد مع الكنبه بقى مستريح، بقيت معلم ومعاه التابلت وافرجك على الفيلم الكوميدي احسن الف ليله وليله. طب كان والكنبه في جرابه ايه؟ نقعد تاني بقى. لا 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 لا. طب نقرب كرسي بقى احسن. ادي بعتك اهو. نقعد كرسي بقى احسن. يا ساتر، يعني الكنبه والكرسي ده ريحه الزلطه دي وربنا مش قاعد.